ان ان استاذنا الشيخ المحدث الشيخ المحدث الجليل محي السنة دي قامع البداد شيخ الحديث العلامة المفتي السيد محمد فيز الكريم حفظه الله ورعاه قال حدثنا واجازنا الشيخ العلامة السيد فضل الكريم رحمه الله تعالى عنه قال حدثنا وأجازنا العلماء عزيز الحق رحمه الله تعالى قال حدثنا شبير أحمد عثماني قال حدثنا حسين أحمد المدني قال حدثنا قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن دوبندي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا العلماء أحمد علي سهران فوري رحمه الله تعالى قال وحدثنا قال حدثنا واجازنا الشيخ محمد اسحاق الدهلوي قال حدثنا واجازنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا مسند الهندي الشيخ ولي الله محدث الدحلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا مسند الهندي احمد بن عبد الرحيم قال حدثنا واجازنا ابو طاهر الكردي قال حدثنا واجازنا ابراهيم الكردي قال حدثنا أحمد القشاشي قال حدثنا وأجازنا أحمد الشناوي قال حدثنا وأجازنا شمس الدين الرملي قال حدثنا وأجازنا أبو يحيى زين الدين زكريا ابن محمد الأنصاري قال حدثنا الحافظ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني قال حدثنا إبراهيم التنوخي قال حدثنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار قال حدثنا حسين الزبيدي قال حدثنا أبو الوقت قال حدثنا وأجازنا أبو الحسن العداوي قال حدثنا أبو محمد السرخسي قال حدثنا محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا إمام الهمام حافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردسبة الجوفي اللماني البخاري رحمه الله تعالى اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومكم وفيودكم أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فسيل عن عمارة بن الكاقعي عن أبي سرعة النَّبِيُّ أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم